السلام عليكم، مساكم الله بالخير. أتذكر أيام مضت، أيام الشباب والنشاط والجنان. الشباب لا نلومهم على بعض التصرفات. حنا ما صرنا شيبان إلا مرينا بمرحلة الشباب والمراهقة وسوينا على قولهم البطيط. فشبابنا نتحمل منهم الجنان والاندفاع والحماس، وعيالنا أبطال شجعان. يجب أن نوجههم الوجهة الصحيحة بس. وهذاك الوقت أعرت من الحرس الوطني للهيئة السعودية لحماية الحياة الفطرية، وهي من أجمل أيام حياتي. رحت المحميات وتمشيت فيها، وذاك الوقت يجي ضيوف للدولة أجانب، أمريكان أوروبيين فرنسيين يابانيين، يجون ويحبون صحارينا ويحبون أراضينا. وارسل معهم مرافق ومرشد، ورحنا رحلات، قطعنا الربع الخالي. رحلة واحدة من الرحلات مع الناشونال جيوغرافيك الأمريكية قعدنا شهر، ورحلة قطعنا فيها صحراء النفود من جبة في حايل إلين الجوف وغيرها. ما خليت محل في المملكة. وذاك الوقت إذا جاء وفد من الأجانب تحولني إلى شركة سياحية اسمها شركة رحلات للسياحة، كانت في الرياض في شارع التحلية، مديرها اسمه إياد الزرو. أروح أنسق أنا وياه برنامج الرحلة، فهو يجهز لي الحجوزات تبع الفنادق وتذاكر السفر والسيارات الجيوب والسواقين والكلام هذا كله، ونسوي أنا وياه برنامج الرحلة. قويت علاقتي مع الرجل هذا إياد الزرو، وهو معه جنسية أردنية ومعه جنسية كندية. وجيت ذاك اليوم مسير عليه، صار بيني وبين الرجل هذا أخوة. جيت مسير عليه بالليل في المساء، يوم جيت والقى عنده حجر غريب حاطه على الماصة، وأقوم أعاين فيها الحجر. يا إياد هذا وش الحجر هذا؟ قال هيدا بتريفايد. وش البتريفايد؟ قال هيدا شجرة متحجرة عمرها أكثر من 40 مليون سنة. هذا شجر متحجر. قال لي إيش هو؟ وأنا نهبل والله إني أول أقول هذه حطبة ولا وش. هالشجر هذا من وين جاك المتحجر اللي عمره 40 مليون سنة؟ قال هذا فيه ألماني صديق لي في الرياض اسمه أولف، وأولف جاب لي هالقطعة هدية. وألف هذا من وين جاب القطعة هذه؟ قال هيدي من الربع الخالي. وين في الربع الخالي؟ الربع الخالي مساحته تعادل 3 أو 4 دول أوروبية مجتمعة، هولندا وبلجيكا وألمانيا، 3 دول، مساحته أكثر من 550 ألف كيلومتر مربع. وين؟ شمال جنوب شرق غرب وين؟ قال ما بعرف. قلت دق على ألف، دق على الألماني، قال له عندي محمد وبده البتريفايد. قال أعطيني إياه. كلمت ألف بالإنجليزي الألماني. يا ألف أنا من المهتمين بالصحارى وبجمع القطع الغريبة، والشجرة هذه المتحجرة أعجبتني. من وين؟ قال لي هذه من الربع الخالي. وين في الربع الخالي؟ قال لي عندك جهاز GPS؟ قلت عندي 2. قال خلاص خذ رقمي من إياد ودق علي وأنا أعطيك الإحداثيات. قلت بس خلاص وصلنا. وأعطاني إياد الرقم، ومن بكرة كلمت ألف، رد علي وقال لي أنا ذحين مشغول وما جهزت الرقم، كلمني على المساء. المهم بالعربي الألماني قام يسحبني. فالأخير إذا شاف رقمي يقفل ولا ما يرد. جعلك ما ترد. أبغى أنا بس وصف لو خفيف. والقالي باكستاني في المكتب حق إياد، راح معهم مع الرحلة. اشتكيت لإياد قلت شوف الألماني قال نادى الباكستاني. أول شيء الباكستاني ما يسوق، ترى اللي ما يسوق بعض الناس وأنا منهم، إذا صرت راكب ما دل. الباكستاني وش راكب. ثاني شيء أجنبي ما له في الدلالة.
المهم جبنا الباكستاني، قلت رحت مع ألف، وين رحت؟ حطاني مسميات ما فهمت منها شيء، لأنه العين ذي بدي ما أدري إيش بدي هذه. هذا يقصد البديع الشمالي والجنوبي اللي جنوبه من السليل، والسليل ما أدري كيف ينطقها. المهم إني عرفت أن الدعوة حول السليل وتعدى والشرق. أي جيت على الجيب تبعي، معي جيب نيسان، اتصلت على أخوياي أهل الطرقة اللي يفهموني وافهمهم، لا يدبلون كبدي ولا يدبل كبده، ويفهمون علي ويفهمون وضعي. هذه رحلة علمية، ما أنا بجاي أنا هنا أعلق ذبيحة وشاهي وقهوة وطبخ. هذه من الفجر لين أسري الليل، مع الفجر أقوم أخذ لي قطعة كليجة، معي ترك كليجة ولا تميرة وفنجان قهوة، وبسم الله الله أكبر، وشد على طول، وأصبح في أرض وأمسي في أرض، ما أوقف إلا بالليل، وأوقف أقصر وأجمع وأمشي، ما أنا بفاضي ولا ما أجلس، ولا غابت الشمس وأنا ما قضيت شغلي يضيق صدري، غابت الشمس وأنا ما قضيت شغلي، ولا أطبخ ولا ما عندي وقت. هذا والخوياي اللي يصبرون علي ويعرفون شغلي، اللي عنده الشغل واللي عنده عمل، واللي كبدي تفطر بمشي. زعلني الألماني وزعلت، تحدي، وأنا أركب وأنا أمشي. مشيت، ويوم جيت والله ما أدري أنا وصلت السليل ولا والله ناسيها الحين. المهم مشيت في الخط والفجر وأنا قايم، وجيت على وصف الباكستاني وصفا، وجيت ورحت شرق وقصيت الأرض ولفيت. ما يروعني أنا في البر حاجة واحدة بس، ما يهمني جوع عطش موية، ما يروعني إلا نقص البنزين، هذا اللي يقطع كبدي، ولا لا سمح الله عطل في السيارة بس. معي عزب ومعي. المهم اني لفيت في الارض، لفيت ما لقيت الحجر ذا، ما فيه. يوم انتصف عندي البنزين وانا اجي معود، رجعت وارجع واروح الرجال ان الله يذكره بالخير يوفقه في حرس الحدود، واجي خوي اللي قلت يا ولد السالفه كذا وكذا، ويعطيني وصف. قال والله أنا أذكر أيام الدوريات وحرس الحدود مقطعين المملكة، ويعطيني وصف. وارجع للخرائط، عندي خرائط، واروح الخوي اللي لهيئة المساحة، وطلبت منه خارطة للمنطقة هذه اللي أنا أبغاها، ويعطيني إياها بصفة خاصة، وأقوم أدرس الخارطة هذه على أيضا على روحتي الأولى. عرفت الأرض أنا، لكن المشكلة عندي البنزين. في خوي اللي في الرس في القصيم، وانا اتصل عليه، عندهم ورشة في الرس في القصيم اسمها ورشة العلاج، ورشة واحد حربي، مركز وش كبره، هذا متخصص بس توانكي البنزين، تقول شغل الوكالة، لكن ما تجيب له الجيب الا على موعد. ما ادري عاد هو موجود، القصة هذه يمكن لها والله ما ادري 25 سنة ولا اكثر. واتصل على خويي في الرس، ويروح للورشة وياخذ لي موعد، على الموعد قال جيب الجيب، واطلع له بالجيب واجيبه واروح عند خويي وامسي. يوم جينا من بكره الجيب النيسان ولا قاز على قفاز، مركبين له تانكي مدري كم ياخذ، انا ناسي كم لتر، من تحت السيارة، ويجوا من عند شفة البنزين من هناك يسوون له شفة ثانية، شغل وكالة. تانكي السيارة الأصلي بساعته لا خلص البنزين، عندي زر أضغطه في الجيب، ومركبين له طرمبة دفاعة حقت مازدا حقت بنزين، أسمع شخيب البنزين من التانكي الاحتياط لتانكي السيارة، ويعبي تانك السيارة ويبقى فيه. يا ويله ويل اللي يجي في محطة البنزين يوقف وراي توانكي فاضية. مرة وقفت عند محطة البنزين ونزلت البقالة، يوم جيت ولا والله الباكستاني يعبي البنزين نازل تحت السيارة يناخذ، يقول بابا البنزين ذا وين يروح؟ قلت أدري وين يروح، وأنا ضبط التانكي. وأنا يوم خلص التانكي وركبته وأنا أعبي البنزين وأنا ضبط شغلي وأنا أمشي وأرجع. مرة بغيت أحد يخاويني ما لقيت أحد، الناس مشغولة، وإذا قلت
الواحد أبغى لي شجر متحجر، قال أنا وش لي والحيود والحصى ما له هواية، ما له من الناس، وبنروح مقاطع وسيارة واحدة وأنا أجي. أمسيت مثل شغلي ذاك اليوم في الطريق، ويوم جاء الفجر وأنا أقوم وأنا أتوضأ وأنا أصلي وأنا أسخن دلة البارح، وأخذ لي منها فنجال وأخذ لي قطعة كليجة. الكليجة ذي يا حبيبي لا حطيتها على النار وسخنتها تقول توها طالعة من الفرن، وفيها دبس وفيها حلا وفيها بر، عيشة كاملة غذا كامل. وأنا أجي بسم الله الله أكبر بسم الله، ويمرني راعي هايلكس والله يمرني إنه تقول مثل الطلقة، ولا كأني واقف وأنا أطرد وراه، الخط فاضي الصبح توها الشمس توها، وأنا وراه يوم أخذت ولا فيه رشاش مزرعة قمح الظاهر على يسار الخط وهو ينصاه وأنا معه ما وقف إلا أنا معه. المهم الرجال حول وأنا حول وسلام، ولا أن الرجال دوسري هاك الرجال تقول رمح، ويناظرني ويناظر السيارة. قلت أنا أبغى الخواجات اللي يجون الأرض هذه الخميس والجمعة، قد شفتهم. قال اي والله يجون خواجات واجد. قلت وين يروحون؟ قال والله يا ولد الحلال يوم أول احنا بدو، أي خبر هنا بعيد، لكن أنت وين خوياك؟ أنا أشوفك لحالك معك وين خوياك؟ قلت والله ما غير الحالي. قال وين جاي؟ قلت من الرياض. قال بسم الله. طيب معك سيارات ثانية؟ قلت لا والله. قال بسم الله لحالك؟ يا ولد الحلال ترى المنطقة ذي اللي أنا بعيد بعيد بعيد، والله شوري عليك ارجع لا تروح. قلت والله أنا ما جيت من الرياض عشان أرجع، أنا لي غرض هنا وتحدي بيني وبين رجال ماني براجع، والعزبة وكل شيء معي، وأنا رجال ما عندي مشكلة. إذا صرت لحالي حتى لو أتعطل أخلي السيارة وفيني صبر بعير على الممشى وعلى. قال والله العظيم إنك شوقتني، والله لولا المزرعة إني والله لخاويك. هو الحين بيسمع السالفة، إذا وصلت السالفة ويتذكر. قال والله أنجزت لي ودي أخاويك. قلت وأنا أروح. المشكلة الحصى ذا أنا ما أدري هو مدفون وبحفر وطلعه ولا على سطح الأرض، ولا وأقوم أمسح الأرض. يوم أخذت وأنا مر أمشي شوي وأغني ومستانس، الجو براد وزين، خلي صحراء. يوم أخذت ولا والله مريت لي على حصى متجمع يمكن 4-5 قطع، وأنا مر كذا وأنا عيني معه، ولا والله يوم لمحت ذاك العرق الأحمر فالحصى وأنا أوقف وأنا أرجع. يوم رجعت وناظر ولا وش ذا المصيبة اللي عندي، ياد قطعة كبرى اليد ولا ذي قطعة كبرى المركب كبرى المراكب، وأطير من الفرحة وأنزل وأصور ذا الحصى وأخذ إحداثياته، كأني محصل لي راس كليب من الفرحة. وأحول وأنظف هالحصى وأنزل الكريك وأحفر عنه شوي. الموتر والله مليان، وأزحف أغراضي وأزحف، وأقوم أشيل ذا الحصى من ثقله يطقطق ظهري. هذه قطعة وصغيرة ذي ما هي بشيء، بسم الله. شوفوا هذه قطعة واحدة، هذه قطعة لو أحطها مع حطب من جذوع الحطب والله يظنها الرجال أنها حطب، والله هذه قطعة ولا هي بشيء ذي. هذه قطعة من الشجرة المتحجر، جذوع شجر يا الله. هالمهم ولا يوم فرحتي وانا اشيل ذا القطع ظهري يجي له طقطقه من كبر الوحده، كبر المراكي، جذع شجر بسم الله. والله انه بعض الحين كانه بيتكلم يقول تراني شجره يا ابو ركب. وانا احمل حصاي ذا وانا اروح مع الارض، وارتحت. يوم اخذت والقى لي حصى
جذوع شجر متحجر أحسن من الأول، وأنا أوقف وأنا أحذف اللي أنا شلت وأحمل الجديد وأروح. وكل ما جيت والقى لي حصى، قمت الحين أختار أشوف الحصى ما عاد أشيل أي شيء، أشيل اللي مرة كأنه جذع شجرة. حملت اللي حملت، ولا والله إني وصلت العروق، الرمال ذي الرملة وصلتها. أنا دحين في غرب من الرملة وغرب من الربع الخالي صحراء يسمونها صحراء البياض، بياضة مثل الكف. رحت شرق لين وصلت حد الرمال، والله وأنا أحول وأنا نسم الكفرات حقت الجيب. أنا الرمال ذي هذه شفي، هذه عشقي، هذه جناني، خاصة الربع الخالي هنا لقيتها تلقى لك رمال حمراء كأنها دم، غنية بأكسيد الحديد والهواء وسكر، والله تقول عسل من حلاوة الهواء. حنا هنا في المدن هذه سموم وقرف، السماء زرقاء، والرملة ذي أنبسط عليها، خلي نعولي الله يكرمكم في السيارة وامشي حافي، والطربة حلو والجو زين. وانا نزلت ونسمت الكفرات على والله ناسي 14 15، ومعي ساعة الهواء ومعي أجهزة الهواء وكل شيء العدة، وانا واحط الدبل الخفيف وبسم الله ومع ذا العروق، واروح. امسى علي الليل، قلت بدور لي هالحين واحد من ذا النقر الكبار دفوة واستاهل العشاء، والله اني استاهل العشاء على ذا من الطربة. وكل ما جيت لي محل قلت لا بتقدم شوي، وكل ما جيت لي محل قلت بتقدم شوي، ولا دريت غير أنا الموتر الجيب يمشي، ما دريت لم قال طق، وأنا أدق الدبل الثقيل أبى قدام أبي ورا، ولا والله الكفرات محله. وإيش ذا الأرض، بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا أفك الباب يا رجال وأنا أحول، أول ما حطيت رجلي في الأرض، ولا والله تقول إني أحط رجلي في طحين بودرة. وإيش هالأرض هذه، وإيش هالرملة ذي عجيبة. أول أمشي لي مع رمال مع رش المطر، وجايها رش مطر متماسكة شوي، وإيش الأرض، وإيش الطحين هذا. وأخذ الكشاف الحين ليل، راح الليل، أنا في الثلث الأول من الليل، وأخذ كشاف النور وانزل تحت السيارة وش أشوف، ولا الموتر نازل رابص فيها الرملة الطحين ذا للدفرنسات بطن السيارة. في أهل الرمال دايم وأهل الغراز لازم لا تجور على السيارة، من يوم يغرز الموتر دق دبلك قدام ورا نسم الكفرات، إذا ما طلع لكن العن شيء، إذا بطن السيارة مسك في الأرض هذا لازم ترفع السيارة. الحين جابوا الديفلوك هذا والهزاز، أول ما فيه لازم ترفع السيارة فوق وتحط لك حصى فرشات وتنسم الكفرات بعد يمكن للجنط، هذا يبي لها شغل. وأنا أفكر في الأرض ذي وش ذا الطحين وش. وتذكر أنا أسمع من الرجال يقولون الهيارة مهلش وهيارة، ويتكلمون عن مناطق هنا في الرملة في الربع الخالي، يقول رحنا مقانيص ونشبت سياراتنا وتبهذلنا في الهيارات وفي المهالش، والظاهر لها اسم ثالث والله ضيعتها الحين مع السالفة. وأنا طفي السيارة وأنا أفكر، قلت يا ولد أبى أنزل فراشي وبنزل الدافور وبسوي لي دلة وبتعشى وبصلي وأنام، ولا أصبحت فيها حلال. يوم فكرت قلت بكرة الصباح تطلع علي الشمس وتحتمي علي الشمس، وأنا في محلي ذا ما يصلح الشغل إلا خلني أطلع موتري بالليل مع البراد. فكرت قلت خلني مع اللاسلكي الكنود، قلت خلني أشغل اللاسلكي وبحث أنا يمكن حولي بدو حولي شيء، وأعطيه ضغطه ويقوم يفر اوتوماتيك. أبي أدور أقرب جهاز، ولا والله ما حولي أحد، ما حولي اللي يرد الصوت. وأنا أفكر رادو،
حتى راديو السيارة أفك والله ما في ولا إذاعة، لا سعودية ولا يمنية ولا خليجية ولا الراديو ذا فر ما في أحد خلي. أي يا ولد تدري، يلا يلا بسم الله. وأنا أنزل عمامتي في السيارة وأنا أنزل أغراضي، الأهم شيء نزل القزاز، نزل قزاز السيارة، مفاتيحك، أغراضك، إثباتاتك خلها في السيارة. إذا غرزت ترى ناس ضيعت أغراضها في الرملة، يطيح المفتاح، تطيح بطاقته، تطيح شنطته، تراها ثواني فيها الرمل تندفن والله ما عاد تلقاها. وانزل جميع ما معي في السيارة. والله ما ادري انا ثوبي الظاهر حتى الثوب نزلته في السيارة، علي سروال طويل وعلي فلينة، ما ابغى الثوب ينعدم، ثيابي الى رحت البرد شقق مع الشغل. المهم وانا احول قلت وانا انسم الكفرات المرة هذه، قلت خلني اشوف بنسم الكفرات للجنوط، وانسم الكفرات للجنوط وارجع اشغل دبل ثقيل ما يتحرك محله رابص. قلت خلني انزل العفوش اللي في السيارة، انزل العفوش هذه يخف الموتر شوي، وبسم الله جراك الماء، عزبة شاهي وقهوة، فرش مدري وين، نزلت اللي في السيارة كله حطيته هناك، سحبته بعيد، جيت أشغل أبغى ما يتحرك الموتر، نازل فيها الطحين فالهيارة ذي فالمهلش. عندي العفريتة يسمونها تمساح، أبو تمساح، هي العفريتة اللي ترفع السيارة، واحد حمراء طويلة ولها عجل ومع جنب وترفع السيارة تشقلها فوق، وأعيد وأكرر حسبي الله على وكالاتها السيارات. الواحد يدفع له مئات الألوف في السيارات وجايب لي ذا العفريتة اللي أصياخ وتركب وتقعد وحوسة لغوصة. نزلت العفريتة هذه اللي ترفع السيارة الرافعة، وجيت أحطها تحت الصدام، وإيش أحط؟ ما تنزل طحين. قلت جاب الله ذا الشجر المتحجر، مع أنه والله عندي غالي وخاف عليه ينكسر، وبرح شوي وانزلها كبر المركع، وحفر شوي بس تحت الصدام وأحطها، وأحط العفريتة عليها وأنا أرفع الجيب، والله أنه ينضغط ينزل. المهم إني رفعت الجيب فوق، يوم رفعته قلت الحين بدور لي فرشة، بحط لي فرشة تحت الكفرات، حصى ما في حصى، أرض كلها رمل، وأنا أخذ لي كشافات معي وأنا أروح أمشي فيها الأرض، والقى نبات يسمونه يطلع في الرملة في الربع الخالي اسمها الحاذ، فيه نباتات من نباتات الرملة، الحاذ والعلقة والزهر الكسور ونباتات هنا والعبل. المهم اني طرحني يلا في ذيك بعيد شوي لقيت لي حاذ، والحاذ هذا قشع وكله شوك، وهذا من الغلط اللي ارتكبته. ما اي نبات شوكي لا تحطه فرشات للكفرات، الحين تجي واروح معي مسحه مدري معي بكريك، واقوم احش من هالحاذ واجمعه شوك، ورحت وجبت لي كفوف من السيارة شغل قرادة، واروح واجمع من هالحاذ واجي واحطه في فرشة تحت الكفرات اللي ورا، وارجع للسيارة نزلت العفريتة وارجع من قدام، واجيب الشجرة متحجر واحطه من قدام واحط عليه العفريتة، وارجع لارضي بعيد الحاذ، واخذ من الحاذ هذا وارجع للسيارة رايح جاي، وافرشه تحت الكفرات القدامية هذه، وتاليها شلت حصاي وشلت العفريتة وابعدته هناك، ورجعت وشغلت السيارة. يوم مش ابغى احرك قام الكفر يدور وقام ينثر الحاذ هذا الشوك في الارض، اللي يوم رجعت اشتغل لعب في فخوذي ولعب في ملابسي شوك، الموتر محله ما نفع الحاذ. وارجع اطفي وارجع افكر، قلت مالي الا يا اني بلقى خشب ولا القى حصى، هذه اللي والله ما حسبت حسابها. طبعا بعدين رحت وشريت لي سلالم حديد
عشان الموتر إذا غرز تحطه تحت الكفرات. المهم وأنا أروح قلت ما لي إلا حصى، النبات ذا ما يصلح، ولا إذا كان الله بهالليل يطرحني في عرب بدو شادين والقى من أغراضه، يمكن ألقى خشب ولا شيء، وأنا أروح وأنا أضرب هنا شرق ثم عودت جنوب ثم عودت من هنا ثم عودت من هنا لين طرحني الله في ذيك النقرة. والله شيء عجيب، والقى حصن سبحان الله العظيم على كبر قبضة اليد، الله جايبه لي ذاك الليل في هاك النقرة، ما أدري كيف جاي فيها العروق الرمل، هالحصى ذا من وين جاي، حتى اني قلت توفيق الله، واحمله معي، واحمل من ذا الحصى. رجعت ولبست ثوبي وصرت احمل الحصى هذا في ثوبي في شليلي واحمل من ذا الحصى وجي، ورجعت ارفع السيارة من وراء وافرش الحصى ذا واروح واعبي وارجع واعبي وارجع، واسوي لي فرشه للكفر الخلفي الايمن، ثم الكفر الخلفي الايسر، كفر اطار عجله، ثم نزلت السياره ورحت من قدام وارجع احمل منها الحصى وارجع، وليلي شغل. هاك المره من التعب يديني ما عاد قدرت اتحرك، وطحت على ظهري واشوف السماء، ما عاد قدرت اتحرك من التعب. ورجعت رفعت السياره من قدام واغني واشجع نفسي وانخى نفسي. المهم اني ما استسلم، وارجع احمل الحصى هذا. يوم اني سويت فرشه من الحصى وانا ارجع انزل العفريته واشيل حصاي هذا واوديه، رجعت على الكفرات ونسمتها، قلت ما عاد خربانه الى الجنط، اضغط الابره ما عاد فيه هواء، وعشق والله انطلع الموتر، رجعته ريوس قدامي فيه شوي، لا قلت ارجع وارجع على طول ولا يوم طلع موتري. يوم طلع وانا ناظر ولا راس ذاك العرق بيني وبينه وانا انصل الموتر على راس العرق، عرفت ان النقر ذي الرباضات ذي تحت، واروح الراس العرق هذا واوقف ولا يوم ردت الروح فيه، وارجع واسحب كيس النوم، لا عاد ابغى قهوه ولا ابغى كليجه ولا ابغى، خربت تعبان وزعلان، واجي وبرد واصلي المغرب والعشاء وادخل في كيس النوم هذا واحط راسي وانام نومه، يا حلو نومة البر والتعب، ما حل النوم بعد التعب، وما حلا شربة الماء بعد الظمأ، واحط راسي الفجر وانا قايم واتوضا واصلي واروح اجيب الدافور واجيب الكليجه وسخنها. يوم تقهويت ولا العزب هناك ما ذبحني الا جركل اسود من الكبار ذي مليان مويه. البارح يوم نزلته اكبر عليه ابوي الله يرحمه يقول يا ولدي لا منك تماسكت انت ورجال لو انه اكبر منك مرتين، كبر عليه تشيله فوق تضرب به الارض. ولا جيت تسافر كبر على الطريق الله اكبر الله أكبر. يقطع لك الله الفرجه. والشيء الثقيل لا جيت تشيله قول الله اكبر تشيله. البارح انا خايف على الجركل الاسود ذا لانه كبير وثقيل، وكبرت عليه ونزلته من السيارة وخايف ينضرب في الأرض وينشق، والماء غالي، الماء غالي، هذا اسمه الذهب الأزرق، أغلى مفقود وارخص موجود، الموت، وأنا في مقاطع ما عندي أحد. الخلاصة يوم تقهويت ويوم أفطرت وأنت من الله خير، وأنا أرجع وأنا أشيل دافوري وأغراضي وأسحب فراشي، والجيب هنا جيبي عندي عزبته هناك الحصى والدنيا، ونجيها يوم باح الشوف وناظر تغريزتي امس ولا شيء، ما حفرت انا ما يعني لولا اني لو مريت اقول ما هي شيء، واقوم ادرس الارض هذه وادرس الهيارات لونها فاتحه، الرمله حمراء هذه فاتحه وبقع نقر ما هي بكبار صغار،
على 10 متر في 4 متر، على بقع تشوفها بينه، اللي ينتبه يعرفها. واجي برجلي وعسها لين شفت حدود الرملة من الهيارة، واحط لي خط برجلي، ودحدر موتري وجي، ودحدر موتري لين حد أغراضي دون الهيارة ذي، وبسم الله وعود أحمل هالجراكل والدنيا، ما ذبح لنا الجركل الأسود الكبير ذا، ودحدره لين عند الموتر، ثم الله أكبر وأنا أشيله وأحطه في السيارة، وأشيل الحصى المتحجر وأرتب العزبة من جديد في السيارة. نزلت الجهاز حق الكفرات خليته عندي في المرتبة ورا، رجعت زدت الهواء في الإطارات لأنه يفسخ الكفر، يفسخ من الجنط، لا شار على الجنط وتمشي عليه يفسخ ينطلق. وأنا أرجع وأنا أعبي الكفرات ووزنها 14 أو 15، وأحط الدبل الخفيف وأنا أمشي. في طيارة موصفة لي في منطقة اسمها ريدة في الربع الخالي هناك، قلت أبغى أدور الطيارة ذي، طيارة الأرامكو طيحت في العروق في الريدة، يعرفونها هذا المناطق ذيك، طيارة سسنة مروحية. قلت بدورها عندي وبدورها وأصورها، واروح معها الرمال والجو زين وانا مستانس واحب الرمله ذي، واروح يوم دريت هاك المره هو الربع الخالي ذا لهيك، ما دريت غير انا مطبحن فيه هياره مثل اللي حقت البارح، بي ولا والله ضربه الموتر، ابغى دبلي نحله، وانا طفي الموتر وانا فك الباب وانا اجلس وانا افكر. قلت هالحين البارح اشتغلت والله ما ادري 4 ولا 5 ساعات، قلت هالحين معقوله بنزل عزبي ذي كلها وبجلس ليلي كله نهاري كله اشتغل، ارفع السياره وين القى حصى مثل البارح؟ لا لازم في حل ثاني، خلني بس واتذكر ولا فيه واحد من خويانا جاني للمكتب سنة من السنين وقال يا ابو راكان حنا قنصنا للرمله، واخبار وش واجهته، وقال والله ما عقدنا للهيارات. وش الهيارات ذي يا ابو؟ قال الهيارات يا محمد ارض تجيها رمل لونها فاتح وبقع، لا طاح الجيب فيها ما عاد ينفع لا دبل ولا غيره، وعطلتنا وجننتنا ولقينا الحل. قلت وش الحل؟ هذاك الوقت الجيوب القديمه فيها شفاط يعرفونها القدامى ربعي، في الشفاط تشغل السياره وتسحب الشفاط عشان الشتاء وقت البرد يسخن الجيب، هذا الشفاط. قال لقينا الحل في الشفاط. كيف؟ قال تشغل السيارة وتحط السيارة العايدة في رقم 1. أيوة. قال ورجلك على الكلتش وتحط الدبل الثقيل. طيب. قالوا تفك الباب وتسحب الشفاط هذا شوي وعينك مع الكفر، الباب مفتوح السيارة مهرزة وتناظر في الكفر إلين توزن الشفاط يصير الكفر يدور كذا. أيوة. قال انزل من السيارة، إن كان عندك ترمس فيك هوا خذ لك فنجان، الموتر يمشي الحالة يمشي ياخذ لين يجي في طرف الهيارة ذي عند العزاز وينتق ويطلع، الحق موترك وفضي. وانا اتذكر الكلمة ذي الصبح وانا جالس، قلت ايه والله اخوي هذا عتيبي من اهل الوعبة، والله ما ادري هو ذيابي واني نسيت اسمه ذحين، من خيانا الاولين وانا اتذكرها الصبح. قلت خلنا اشوف، وانا قفله وانا اشغل الجيب وانا احطه في الواحد وانا احط الدبل الثقيل وانا اسحب الشفاط حق الجيب النيسان الباتر واطلع واناظر في الكفر لين جاء الكفر دورته بطيئة كذا، دورته بطيئة الكفر، اخذت ولا الجيب يقول كذا، وانا انزل وادفه وارجع وناظر بسم الله، ولا والله يتقدم بطيء يمشي يقول لا اله الا يوم اخذت ولا والله يوم راح وهو ينقص وانا معه وانا فضي واقعد اضحك.
واضحك يا ربي سترك. وين البارح جاني شغل وجاني شقة، أعوذ بالله، وين الفكرة ذي راحت عن راسي. شوف الآن بعض كلامي هذا الناس الحين تلقاه جالس وحاط براد الشاي ودله عنده ومدد رجليه، يمكن يجي له يوم من الأيام واحد من القصص حقتي هذه يتذكرها وتصير إنقاذ له. القصص هذه فيها موعظة للناس اللي يفهم، مشاكل مرت علي وعلى الناس وتسلية. هذا وأنا أضحك يا ولد وين موتري البارح ليلي كله وأنا أشتغل، هلكت. قلت المهم انتهى الموضوع وأنا أعشق وأنا أمشي. يوم فكرت قلت يا ولد وش أبغى في الطيارة، جيت لي ولقيت لي طيارة طيحت في الطعوس وصورتها. تدري يا ولد الحمد لله لقيت حصاك ارجع الموتر حملته حصى، لقيت لي واجد وأنا أجي معود. احتمت الشمس شوي وأنا أمشي شوي شوي مع العروق، هالحين غير عيني مع الأرض. يوم أخذت يا رجال ولا والله يوم قال مبير الحرارة إن الأحمر أبو ركان إيش فيها، وش الموتر سخن، وأنا أوقف وأنا أخليه شغال وأنا أحول وأنا أفك الكبوت غطاء المحرك. يوم نظرت لموتري مفوح وأنا أجيب لي خليت السيارة شغالة وأنا أفك الغطاء. يوم فكيت الغطاء ولا دخنه وش وانا شغال. أخطر شيء تفك غطاء الليديتر، غطاء المبرد حق السيارة والسيارة طافية. والله قد شفت لي رجال بطنه هذا محترق يقول فكيت الليديتر والسيارة طفيتها وفكيت الليديتر ويطيش علي الماء المغلي وفك الله وجهي بطنه ذا منسلخ. المهم يوم جيت ولا موتري مفوح والماء معي واجد واقوم اناظر وش فيه، طفيته وقلت خله يبرد خله يبرد، ما انا مستعجل ما وراي شيء. وعاين ولا والله الليديتر واحد من المواسير، فيه مواسير طويلة جايتها ضربة وفيها تهريب ماء، وفيه معي شنطة فيه يجي مادة كذا مثل الغبار، غبار في وسط علبة رمادية 5 ريال قيمتها، لكن عند حاجتها تسوى وزنها ذهب. عندي في الشنطة حقت العدة، وانزل شنطة العدة وارجع اشغل السيارة وادور العلبة هذه. العلبة هذه تلحم الليديتر، هذا الشق صغير تكبها في الليديتر وتزيد عليها ماء يروح اللي مثل الغبار هذا مع المواسير هذه ويلحم الليديتر. جيت ادور العلبة هذه ولا ما هي فيه، وتذكر اني قد لقيت لي رجال متعطل ليديتره من شق، وطلعت العدة وكبيتها في الليديتر وصلحنا سيارته، واذا نسيت اشتري واحدة ثانية 5 ريال. واجلس اتذكر ابغى اتذكر فيه طرق للحام الليديتر، واحدة من الطرق اللي هو الدخان، الله يكرمكم تاخذ لك سجارتين، هذا إن كان في فايدة للدخان واهل الدخان، تاخذ لك سجارتين وتفلها. تبغى هذا الله يكرمكم تصبه في الليديتر تكبه وتزيد عليه ماء. تبغى هذا الورق الصغير هذا يروح مع الليديتر ويجي للشق ذا ويسكره إذا الشق صغير. في طرق مثل الصابونة تخلي السيارة تبرد وتحك الصابونة في الماسورة ذي اللي من شقه من برا وتخليه شوي ثم تزيد عليه ماء. لكن المحل اللي عندي فيها الشق صعب، ما ولا اقدر افك الليديتر وانزله، وين افك وين انزل، ولا الصابونه ما اقدر ما تجي معي محلها عسر. واقعد قلت ليت معي هل واحد اللي يدخن كان نلقى عنده سجارتين. في طريقه ثانيه ونسيتها، هاك اللحظه نسيتها. لا هم مشكله، الماء معي واجد واقوم امشي. خليت الليديتر مفتوح وغطى الليديتر نزلته عندي والغطاء كبوت شوي مفتوح، وصرت امشي ادرهم الموتر خفيف خفيف. انا بس ابغى، انا راجع غرب، ابغى بس اطلع من الرمله واقرب من المزفلت، بيني وبين المزفلت بعيد، واروح
أدرهم الموتر شوي شوي، وكل ما احتمى نزلت وزدته ماء وبسم الله، ما عندي مشكلة، الماء واجد، وأنا وياه وأنا وياه وأنا وياه لين جيت هذا طرف الرملة وهذا الصحراء البياض، وأنا أحول من الرمال هذه من الأرض النفد هذه. يوم حولت وجيت مع صحراء البياض بيني وبين المزفلة ما هو بعيد، يمكن 60 كيلو الله أعلم. استانست المزفلة ما هو بعيد، وأنا نفس الشيء، وأعبي وأمشي وأعبي وأمشي. ما وصلت المزفلة بالليل وأنا أروح مع المزفلة، وأنا أروح وصلت المزفلة خلاص ما